بخطوات ثابتة وواثقة تتجه فلسطين نحو طاقة مستدامة ونظيفة، تماشياً مع القرار الاستراتيجي العربي لتحسين كفاءة استخدام الطاقة ولتحقيق الهدف الاسترشادي ضمن الخطة الوطنية الاستراتيجية لقطاع الطاقة. العالم بأجمعه يعتمد الآن أساليب منها اختيارية ومنها إلزامية من أجل الاستهلاك الرشيد وتحسين كفاءة الأجهزة المستهلكة للطاقة. الخطة الوطنية لكفاءة الطاقة بمراحلها الثلاث أقرت في العام 2012، ومع نهاية العام 2014 انتهت وبنجاح لافت المرحلة الأولى من الخطة الوطنية لكفاءة الطاقة. كان للوكالة الفرنسية للتنمية AFD من خلال مشروع كفاءة الطاقة المستدامة في فلسطين دور فاعل وكبير في تحقيق المرحلة الأولى من الخطة الوطنية لكفاءة الطاقة. هذا وضع فلسطين في المرتبة الثالثة عربياً مع كل من المغرب والإمارات الشقيقين وفقاً للمؤشر العربي لطاقة المستقبل لعام 2015. في العام 2020 تشير التوقعات إلى إمكانية توفير 384 جيجا وات للساعة من إجمالي الطاقة المستهلكة في فلسطين، ما يعني توفير 55 مليون دولار سنوياً من تكلفة الطاقة المستهلكة. لأجل ذلك بدأت سلطة الطاقة والموارد الطبيعية بإجراءات التدقيق الطاقي على منشآت صناعية ومبان وزارية وخدماتية لمعرفة مساهمة الأجهزة الكهربائية في الفاتورة الكلية. وجدنا من التدقيق الطاقي الأول الذي قمنا به في 17 مؤسسة في فلسطين، جميعها من المؤسسات ذات الاستهلاك العالي، 4 جامعات ومستشفيين و9 مصانع وفنادق 5 نجوم. وجدنا أن هناك مجالا كبيرا للوفر. ولتحقيق الوفر المتوقع أطلقت مبادرة الصندوق الدوار مطلع العام 2013 بهدف توفير حافز تمويلي لتنفيذ مشاريع كفاءة الطاقة. استكمالا للخطة الوطنية الفلسطينية في تنظيم قطاع الطاقة والكهرباء، قامت سلطة الطاقة بمبادرة خلاقة وبناءة من خلال مشروع ترشيد الطاقة بتمويل من الفرنسيين كمشروع للترشيد لمؤسسات السلطة أولا، ومن ثم ينطلق إلى القطاع الخاص. وكانت وزارة المالية بالتعاون مع سلطة الطاقة هي الجهة الداعمة والمساندة لسلطة الطاقة لتنفيذ هذا المشروع، لما له أثر مالي ينعكس على خزينة السلطة الوطنية الفلسطينية. يعمل الصندوق الدوار بإشراف سلطة الطاقة والموارد الطبيعية على تنفيذ مشاريع كفاءة الطاقة باستخدام التمويل الأولي في الصندوق من الجهات المانحة. بعد ذلك تسدد وزارة المالية قيمة الاستثمارات للصندوق خلال فترة لا تتجاوز 4 سنوات وتحتفظ بالوفر المتبقي. يدور هذا التمويل الأولي بحيث تستفيد منه المؤسسات واحدة تلو الأخرى. كان لمبادرة الصندوق الدوار دور فاعل وكبير في تحفيز القطاع الفلسطيني في التوجه نحو تطبيق مشاريع كفاءة الطاقة وترشيد الاستهلاك. هذه أموال توفر على الموازنة العامة، وبالتالي أيضا هناك أسباب سياسية، لأنه كل كيلو وات ساعة نوفره هو كيلو وات ساعة لا نشتريه من الاحتلال.
وانسجاماً مع الهدف العام الرامي إلى تحقيق وفر بقيمة 5% على الأقل من مجمل الطلب على الطاقة الكهربائية في القطاعات المختلفة بحلول العام 2020، بدأت سلطة الطاقة والموارد الطبيعية بتطبيق نظام إدارة المباني، ومن هنا كانت البداية. تبنينا هذا النظام الآن في المؤسسات الحكومية، وهو البيلدينج مانجمنت سيستم أو الBMS، وهو الأجهزة من حيث السوفت وير وهاردوير يتم تركيبها في الطوابق المختلفة وفي الكراجات وفي المصاعد. كل هذه فيها أجهزة تتلمس الحركة، تتلمس وجود إشغال للغرف أو للقاعات، وعلى ذلك تقرر إذا كان هناك داعي لإضاءة المصابيح أو كم من المصابيح يلزم لإضاءتها. وكذلك عندما تتلمس عدم وجود أي حركة تطفئ النظام، تطفئ التدفئة، تطفئ التكييف. أضف إلى ذلك برنامج نظام إدارة المبنى، ويتم من خلال البرنامج التحكم بأنظمة التكييف والإنارة على مستوى الطابق وعلى مستوى الغرفة أو الوحدة المشغلة أيضاً. بينما يتيح النظام من جهة أخرى التحكم بالإعدادات الخاصة بمجسات الحرارة والرطوبة والضغط. أخيراً، تجدر الإشارة إلى إمكانية تزويد المستخدم بتقارير الأعطال الفنية والتشغيلية وتقارير معدلات الاستهلاك لتجهيزات التكييف والإنارة. يعتبر نظام إدارة المباني واحداً من الأنظمة التي تساهم في الحفاظ على بيئة نظيفة، لدوره في التقليل من الاحتباس الحراري الناشئ عن زيادة نسبة ثاني أكسيد الكربون، ودوره أيضاً في زيادة العمر التشغيلي لتجهيزات التكييف والإنارة. أنا أعتقد أن هذا النظام أثبت فعاليته وأثبت كفاءته، ونحن في سلطة الطاقة نتيجة لهذا النظام تقريبا التوفير 18%، وباقي الأنظمة أضافت 10% أخرى، ونسعى إلى أن نصل إلى أقصى ما يمكن من التوفير. فلسطين التي بدأت مشوارها في مجال كفاءة الطاقة منذ سنوات تنتظر اليوم ميلاد قانون كفاءة الطاقة لتنجز بذلك جزءاً مهماً من مشوارها ولتفتح آفاقاً جديدة نحكيها لكم في أعوام مقبلة.